السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد المقبلات اللي هما زويونين وخفاف، عبارة على الفول مشرمل كيف ما تتشوفوا، بواحد لاصوص اللي كتجي خاترة وعاقدة، وجيتكم بالتنجال مشرمل وبطريقة ان شاء الله تعجبكم. نتوما كما تتشوفوا كيجي زوين، تيجي محمض وغزال. نتمنى انه يعجبكم وتجربوه. ونبداو ان شاء الله بالمقادير والطريقه. ان شاء الله غادي نبداو بالفول. كما كتشوفوا هنا عندنا الفول فاش كيكون فوقيتو نديروه، ولا ما كانش فوقيتو راه حنا تنخبعوه في وسط المجمد. انا هنا كما كتشوفوا جبدته من المجمد حيت ماشي وقيتو دابا. كنغسلوه مزيان وكنديروا له التوابل. كما كتشوفوا هنا عندي الابزار، واحد المعلقه صغيره ديال الابزار، شويه ديال الخرقوم، معلقه ديال الفلفله حمراء اللي هي تحميره، شويه ديال الكمون، الحار على حسب الذوق، والملحه، وواحد المرصو ديال الحامض مصير، ومعلقه ديال المطيشه ديال الحك ديال العلاب، طماطم المصبره باش اللي كيشوفوني برا يعرفوا شنو هي مطيشه الحك. بطبيعه الحال زيت الزيتون. هنايا كما تتشوفوا انا كندير فيها واحد البصله. كاين اللي كيدير هاد الفول بلا هاد البصله، انا بالنسبه لي كيعجبني هكا. واحد البصله مشلوضه هكا رقيق، وثلاثه ديال الفصوص ديال الثومه كما كتشوفوا، اما تنحكوهم اولا تندقوهم، وتنضيفوا هاد التوابل اللي عندنا كاملين اللي ذكرناهم كاملين مع هذاك المورسو ديال الحامض مصير. والصراحه الحامض مصير كيجي به غزال. اللي ما عمر جربوا بالحامض مصير يجربوا بالحامض مصير. صافي. وكنضيف هنايا شويه ديال زيت الزيتون كما شفتوا. والحامض انا خليته هكاك مرصو كبير، بغيتو تقطعوه مرصويات صغيورين بحال الشكل ديال البصله رقيق ويجي في وسطها لداخل نديروها. انا مره كندير هكا مره هكا، مره تنخليه مرصو صحيح، مره تنقطعوه، حيت انا عزيز عليا الحامض مصير. كما كتشوفوا هنايا عندي هذا الحامض مصير ديال العام اللي فات، كنصايبو ان شاء الله هذا العام ندير معكم الطريقه ديالي كيفاش كنحمض، كيفاش كنرقد الحامض مصير ان شاء الله. وهنا كنضيف شويش ديال الماء لهاد التوابل مع ديك معلقه ديال المطيشه ديال الحك ومرصو ديال الحامض مصير. هادشي كامل هاد سميتو هاد الفول كنخليوه من بعد، كنشحر بعدا شويه هاد البصله وهاد التوابل كامله، كنشحرهم واحد شويه ديك البصله باش طيب، حيت كما كتعرفوا هاد الفول دغيا تيطيب، خصوصا هاد الصغير دغيا كيطيب. انا غنشحروا شويه ديك البصله ودوك التوابل، من بعد كنضيف لها هاد الفول ديالنا. نتوما كما كتشوفوا ماشي داك الفول اللي كبير، راه صغير غير مع الصوره مع الكاميرا كيبان شويش بحال اللي كبير، مي هو راه صغير. صافي غير واحد شويه، يعني كيغلي واحد شويه مع هاد لاصوص هادي كما تنقول لكم باش يشرب ديك العطريه اللي فيه. من بعد كنضيف له الماء اللي غادي يطيب، يعني الجهد اللي غيطيب فيه على حساب الكميه نتوما ديال الفول اللي نتوما دايرين. ما نقدرش نقول لكم بشحال، تقدر واحد كاس ونص هكاك ديال الماء. كنسد عليه غير واحد المده قصيره وتيصبح عندنا هو واجد. كما كتشوفوا لاصوص كتجي عاقده وخاتر مع داك الحامض مصير كيجي به يا سلام. ان شاء الله تجربوه وغتعرفوني علاش كنهضر. كيجي مذاق ديالو زوين بزاف. كما كتشوفوا هنا ممكن تقدموهم في اطباق فرديه وتزينوهم بشويش ديال الحامض مصير. واخا حنا درنا الحامض مصير فيه لداخل ما فيها باس نزوقوا به حتى من الفوق تيجي حتى هو زوين. قولي غير انا كنبغي الحامض مصير الناس كامله غادي تبغيه. هو صراحه كيجي به كاع الاكلات ديالو كيجيو زوينين بالحامض مصير، كيجي زوين. وكتجي ديك لاصوص ديالو كما كتشوفوا خاطر هذيك البصله ما تتبانش،
حيت قطعناها رقيق ما كتبانش. وديك لاصوص ديال المطيشه كيجي به خاتر وكيطلق داك ليدام ديالو شويه، نتوما راه تيبان لكم في الصوره. وندوزو ان شاء الله المقبله الثانيه اللي هو الطنجال. الطنجال الصراحه عنده بزاف ديال الوصفات، حنا كنشوفوا وصفات وتيخرجوا وصفات اخرى. صراحه حنا غاديين وحنا تنشوفوا اشكال واشكال. هنا كما تتشوفوا الطنجال اللي قطعتوه نتوما على حساب الطنجال كيفاش عندكم كبير او صغير. اما تتقسموه على 4 يعني هكا بحال زائد. انا مره تندير له هاد الطريقه، مره تنديرها بطريقه اخرى، مره تنقسمو على 4، مره تندير له هاد الطريقه اللي غادي ندير معكم ان شاء الله اليوم. تنقسموه ما كنوصلوش حتى لتحت باش ما يتحليناش. نتوما كما كتشوفوا كنخليو له داك الراس ديالو داك الشابو باش هو تيساعد انه ما تيتحللناش. وكنمشيو معاه غير بشويه من الجناب، كنحلو من هنا ومن هنا باش كنديروا فيه فتحات كما تتشوفوا على حساب حجم ديال الطنجال ديالكم. الا كان صغير راه كديروا فتحات قلال، الا كان كبير كديروا بزاف، يعني على حساب. ولا نتوما لقيتوا داك الطنجال اللي كيكون شويه صغير الحجم ديالو متوسط كيكون احسن، كيجي فيه لا الشكل تيجي صراحه زوين. ما تاخذوش داك الطنجال اللي كبير بزاف، يا اما المتوسط يا اما الصغير. بالنسبه لهاد الطريقه هذه صافي، هنا كندير له كنرش عليه شويه ديال الملحه. بغيتو تفوروه في وسط الكسكاس ديروا ديك البرمه فيها الماء وتديروه في وسط الكسكاس وتغطيوه، اما تديروه في الماء فيها شويه ديال الملحه وتتحطوه في وسطها حتى كيطيب. راه ما كيشد شي بزاف ديال الطياب. اللي بغيتو الطريقه اللي درتوها بجوج بهم مزيانين. وغير الا درتوه في وسط ديال الماء ديروه في واحد الشبكه حتى كيستقطر داك الماء ديالو مزيان. عاد كندوزو لديك شرموله باش كنديروا له ديك شرموله ما كيبقاش يخرج لنا منه داك الماء. بغيت نقول لكم غير زعما هاد الملحوظه بالنسبه الا سلقتوه في الماء. هنا كما تتشوفوا عندنا واحد لاصوص اللي غنديروا، واحد شرموله ديالنا المغربيه. كما تتشوفوا عندنا الكمون، الفلفله حمراء، السودانيه او الحار، الابزار، شويش ديال الخرقوم، الملحه، زيت الزيتون بطبيعه الحال، وعندنا شويه د القزبر ومعدنوس هو اللي كتير، والثومه واحد 3 الفصوص ديال الثومه، واللوب غير اللوب ديال الحامض مصير، ماشي دابا ديك القشره كامله، لا غير اللوب ديال الحامض مصير، وواحد المعلقه صغيره ديال المطيشه ديال الحك اولا طماطم المصبر. هادشي كامل تنديروه في واحد الكاسرونه بحال هكا كما تتشوفوا اولا في واحد المقله. الملحه ما غاديش نقوي انا هنايا الملحه حيت عندي كي قلت لكم داك اللوب ديال الحامض مصير مالح، يعني غندير غير شويه باش يجيني هو هذاك في القياس. نتوما الا ما كانش عندكم هذا الحامض مصير وما درتوهش فيها ممكن انكم تزيدوا شويه من سميتو من الملحه. انا ما قويتش الملحه على هادشي، على داك الحامض المصير حيت عندي مالح. صافي هادشي كله تنخلطوه كما تتشوفوا. هاد العناصر اللي عندنا كنديروا لها شويش ديال الماء ضروري، حيت فيها ديك المعلقه ديال مطيشه د الحك ضروري خصها شويه د الماء. ما تقولوش غير هكاك دوك العناصر مع شويه ديال الزيت غادي تحرق. باش كتجينا لاصوص خاتره وتلقاو باش نشرملو داك الطنجال ديالنا تتجي به لاصوص ثقيله. ومن بعد غنضيف لها شويه ديال الحامض هكا كما تتشوفوا معصر، ماشي دابا حتى طيب ان شاء الله. هي ماشي غطيب غير واحد شويه، ما تخليوش هاد الشرموله ديالكم بزاف فوق البوطه باش ما تتحرقش. ما كيجيش هاد المعدنوس وهذا تيجي اللون ديالو بحال اللي قهوي، لا خليو فيه اللون. هذا الربيع ديالكم كما تتشوفوا يبقى اللون ديالو مازال باين فيه. هانتوما انا تنحطها فوق البوطه واحد شويه غير على حساب ديك المطيشه ديال الحك اللي درنا
كتغلي واحد شويه مع داك شويه د الماء اللي شفتو، راه ما ضفتلهاش كاع الماء، داكشي اللي درت في الاول صافي. واحد جوج ديال الغليات بحال هكا وكنطفي عليها، غير كيطلقوا لنا دوك النسمات في وسطهم ديال شويه القزبور والمعدنوس والثومه والتوابل، كيطلقوا بعضياتهم صافي تنطفي عليها. هانتوما كيفاش كتجي تجي شرموله عندنا عاقده، وتلقى واحد الكميه اللي غادي نشرملو بها داك الطنجه اللي عندنا. وهنايا تنضيفوا الحامض اللي بغى، اللي ما بغاش، اللي ما كيبغيش بزاف غيقول راه دارت اللوب د الحامض غيجي حامض، وراه ما تيجيش حامض، كيجي هو هذاك. على نتوما شفتوا انا ضفت غير واحد المعلقه كبيره ديال الحامض، حيت عندي الحامض مصير. اللي ما عندوش الحامض مصير كي قلت لكم في الاول ممكن يدير غير هذا العصير ديال الحامض باش كيجينا هاد الطنجال فيه شويه د الحموضه والملوحه، كيجي زوين. صافي كنخلط هاد الحامض مع شرموله. ما كنديروش انا في الاول باش ما كيتبخرش، لحقاش الا درتوه في الاول ما تيبقاش شاد. هنا الطنجال ديالنا من بعد ما طاب تنحلوه بحال هكا غير بشويه باش نلقاو نديرو فيه هاد الشرموله اللي حنا وجدنا. اما هكا واحد المعلقه هكا تتبقاو تتعمروا بها، اولا بيدكم باش ما بغيتو. الحمد لله يدينا راه نقيين، راه تنقيلو في وسط الماء كما بغيتو، اما كتستعنوا بالمعلقه ولا بيدكم. المهم الطنجال ديالنا خصو يجي شارب وعامر بهاد الشرموله هادي. تبارك الله هاد الكميه ديال الشرموله راه تدير لنا تبارك الله حبات ديال الطنجال. كنديرو كاع في دوك الفتحات من جميع الجوانب، من هنا ومن هنا. صافي كنبقى انا كنستمر كندير غير بشويه وحده بوحده حتى كنكمل الكميه ديال الطنجه اللي عندي كامله. هانتوما هكا كنجمع وحده على وحده باش كتدخل فيه شرموله مزيان، وكيرقد واحد شويه بين ما تنقدموه. نعاود معكم وحده اخرى باش تشوفوا اكثر. حاولوا شويه فاش ديروا هاد الشرموله هكايا في الطنجال، حاولوا تضغطوا شويه عليها باش تدخل هاد الشرموله في وسط ديك الهبره ديال الطنجال. حاولوا تضغطوا عليها هكا اما بالمعلقه ولا فاش تكونوا كتخدموا بيديكم تدخل فيه لداخل. صراحه كيجي هاد الطنجال زوين بهاد الشرموله. نتمنى انكم تجربوه ويعجبكم ان شاء الله. نتوما شوفوا كي تيجي رائع. صافي كنبقى انا هكا حتى كنكمل الكميه اللي عندي ديال الطنجال. هانتوما شوفوا كي كيجي كديروهم بحال هكا حبات في طبق ديال التقديم. وبصحتكم وراحتكم. واللي عجبو الفيديو كالعاده ما ينساش يدير لي لايك ويبارطاجيه مع الاصدقاء والعائله. السلام عليكم.